تحية لجميع الاخوان، حياكم الله. غنشوفوا هذا الفيديو ديال هاد خونا هذا، قال لك هذا الاخ ديال مراد طهاري صاحب المصطلح ديال الحمرة والبعره، قال لك هذا الاخ ديالو، نسمعوا واش غادي يقول. والله يحكموني الناس يقولوا لي مراد طهاري وش يجيك، مراد طهاري وش يجيك. يا خويا انايا يوسف طهاري، حبيتوا تفهموا مراد طهاري وش يجيني. مراد طهاري خويا الكبير يا خوتي، كان عايش لاباس عليه هنا في الجزائر، كان عايش ياكل ويشرب، كان عايش ياكل ويشرب، حمار هو ياكل ويشرب صافي، زعما راه الاخرين الناس الاخرين ما تياكلوا ما تيشربوا، هو راه كان عايش تياكل ويشرب. سير سير ربي بدا يدير في المشاكل في الدار ويخلط في الشيخ بابا، يدير له في المشاكل البابا، وبابا كان عيان وتعبان مريض شوية، عطالو دعوه الشر، عطال مراد خويا طهاري عطالو دعوه الشر. يا خاوتي خرج من الدار، راح ركب في بابور، راح للطاليان. دعوه الشر دابا هادي دعوه الشر. كلهم الشباب والناس ديال المغرب العربي وشمال افريقيا بالضبط، كلهم ما كرهوش هاد دعوه الشر. سير سير عم بالو يربح يا خاوتي، ملي راح للطاليان ما ربح ما والو. المهم تفك، ما يربح ولا ما يربحش، المهم تفك، تفك من حمرة والبعرة. الدعوة ديال باباك، الدعوة ديال الشر مزيانة تلحق من هاد الطاليان. قال لي سير الله يلحقك للطاليان ياك، سير تخرج بعينيك. دابا هو راه تيخرج بعيني باش يعطي ديك الصفة ديال هو خو مراد طاري، وراه ما خو مراد طاري ما حتى لعبه. شوف الناس دابا، شوف هاد الناس كيفاش تيفكروا، شوف العقلية كي دايرة. وهذه كاع دعوه الشر مدها له بابا. يا مراد قلت لك ما تخلطش في بابا، يا مراد دعوه الشر راه يتبع. دعوه الشر ماشي تتفك حتى تخرج بعينيك لحيتك كي تريكو. خرفت لهم دابا ما صابوا باش يحاربوا، كانوا قالوا تشد، غادي يشدوه غادي يجيبوه، داروا اتفاقية مع السلطات ديال الطاليان ما صدقتش، دابا خاصهم يخرجوا ليه بحال هذا بوجهك الشطابه. فيك والله ما تربح. واو دوك عمي تبون، دوك وين راح تهرب لعمي تبون؟ قول هو مسخوط عمك تبون. قول دعا فيه باباك عمك تبون، هو اللي دعا فيه دعوة الشر اللي حقاتو الطاليان ماشي باباه. شو كيدير العيني؟ يا مراد الله يهديك، يا مراد الله يهديك.